السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن صحة واحسن الاحوال. فيديو جديد كنتمنى يعجبكم، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا باللايكات وخليوا لي الاراء ديالكم في خانه التعاليق. وندخلوا الموضوع مع هاد الكنس. والله الا كنس ما كيحشمش وحق الله العظيم، ووجههم قزطر، وجههم قزطر صح من باب الحبس. والله حتى الوجه صحيح. خارج ندير واحد الفيديو قصير قال لك كيشكر المغاربة اللي اشتركوا عنده في القناة. من بعد ما طاحت القناة المغاربة اشتركوا عنده في القناة ومداير هذا الفيديو كيشكرهم. راه فيديو تمويهي غير كيضحك على العقول الصغيرة الدغيا اللي كيتيقوا بحال هاد الجنس، بحال هاد النوع هذا اللي وجههم صحيح. المغاربة راه ما يمكنش اخوتي، راه ما يمكنش. واش القناة كانت 180 الف طاحت، عادي انها غطيح وتوصل ل1000، لانه ناضت عليه واحد الحملة قوية وحمله كانت ناجحة من القنوات، والمغاربة الاحرار كلهم ديزابوناو من عنده وخرجوا. راه ما يمكنش ينوضوا المغاربة كلهم دفعه وحده من 1000 عاوتاني غيطلعوا لي القناة 180 الف، لا يمكن، كذبه باينة. واش خلات انا جات عتابو؟ هادي كذبه باينة، غير قول الحق راه الموت كاينه. واش غنقول لك، هو وجهك صحيح دار هاد الفيلم بالعاني، كيبغي يبين زعما راه المغاربة راه بينو راه زعما صافي راه تسامحوا معايا وما كاين والو. كيقول هاد الهضرة بالعاني زعما كيبغي المتابعين يتيقوا، باش كاين واحد النوع اللي غيقول لك ايوا صافي واقيلا حنا ظلمناه مادام مغاربة ورجعوا اشتركوا عنده في القناة، اذا ما كاين والو صافي، راه حنا واقيلا زدنا فيه. وكيبدا يوهمهم بحال كيلعب على النفسية ديالهم. لا يمكن، لا يمكن، كذاب. غالبا شاريهم مادام. وهاد الخرجه اللي خرج وكيقول كنشكر المغاربة انهم رجعوا عندي وتابوناو عندي في القناة ورجعوا زعما طلعوا لي القناة، اكبر دليل على انه كيكذب وشاريهم وتعمد يدير هاد الخرجه، بغى يبين زعما راه ما كاين والو، ها انتم انا راه بخير مع المغاربة، ما راضيش بدا هذا الهجوم وهاد الحملة اللي درنا عليه، ما راضيش وكذاب باينة كذوب. لا يمكن. حنا راه كنقولوا كاينين اعداء، كاينين اللي ما كيحملوناش، دائما كما قلنا كيصطادوا في المية العكره، يعني من شافونا مع خينا نايضين ليه ودرنا عليه هاد الحملة وما رضيناش بالهضره اللي قال في حق بلادنا وحق المغاربة خوتنا. كاينين واحد النوع منهم الجيرانين اللي كيصطادوا في المية العكره، بحال هكا كينتهزوا هاد المواقف وهاد المشاكل وكيبغيو يدخلوا ديما بخيط كحل. ايوا غالبا غيكونوا منهم هما تابوناو عنده غالبا، وما غيكونوش هادوك les abonnés اللي عنده كاملين حقيقيين. زيد شاري les abonnés حيت ما رضاش، راه طاحت ليه القناة بواحد الصورة قوية بزاف، انه تكون من 180 الف تهبط ل1000 راه صعيبة، وما يمكنش عاوتاني من 1000 تطلع دغيا. وا تهبط اليوم تطلع غدا، مازال كون كانت مشات بالتدريج وصلت لي 60,000 شوية 100 شوية 140 نقدو نقولوا بداو كيرجعوا. اما انهم يرجع كلشي في خطره راه الكذوب وجهه الصح من باب الحبس. هاد الكنس هذا، هاد الكنس خارج المغاربة دخلوا اشتركوا عندي وحنا رحنا بخير وخارجين زعما كياكلوا كيضحكوا بحال ما كاين والو. ولا السيرة الفيلم وداكشي اللي درتي باقي ما نسيناهش. الا فك النفس خوي البلاد، خوي البلاد، خوينا بلادنا الا فك النفس. اما باش تقول مغاربة تابوناو عندك باركه من الكذوب. والله ما يدخل عندك شي مغربي حر ولا مغربية حره، الا كانوا من تريك ديك المدلوله اللي عندك ام شنطه، شي ام شنطه عاوتاني بحالها، ولا كما قلنا الخوانه. صافي هادشي اللي كاين باش مغاربة حرين والله ما يدخلوا عندك المغاربة نفسهم حارة. هي الكذاب، هي اللي وجهه صح من باب الحبس. ايوا ومني قالك الف عمو القرينات راها بخير وعلى خير. اللي كيسولوا عليها شكون سولك عليها؟ شكون قال لك قول لينا واش بخير ولا ما بخير؟ سولناك عليها. ها العار حنا الباركين حيدت من عندنا زادت بحالها. شكون سولك عليها؟ شكون سولناك عليها؟ مصيفطين لها عوده عرقانه قلنا لها دابا جي عندنا ولا نسو الما الشطابه من هنا تلقى على البحر. ها قال لك حكا راه ما بقاتش حطات، راه كتوجد، راه كدير فيديوهات وكدير في ها شنو كتجمع فيديوهات التطور، باغا تورينا التطور بحال داك التطور اللي وراتنا داك النهار ديال حبيبي يا نور العين. هذا هو التطور. ايه واش غنقول لكم؟ دعوه كياكلوا هذا. الناس اللي كتسول علينا والناس ما مسول عليك حد، الا ما مسول عليك حد، ما باغيك حد، كنقولوا لك ها العار، ها حجر العافيه، لما عطينا ابتساع، لما خوي علينا بلادنا، لا فك النفس، لا فك النفس. الحق على بنتك ويلو، تا غتخلي تا شديتي الدراري وخليتي البنت عزبه بوحدها تمو. سير الحق على بنتك حضيها، سير الا فك النفس. وراجل فلسطيني حر كما كتقول، اللي دوا معاك تقول انا فلسطيني، داروا لي حيت فلسطيني، وما شنا ما فلسطيني، لا فلسطيني حر. سير رجع لبلادك، متشاهد في بلادك. والله الا بنتي راه بخير وكتوجد الفيديوهات، هذا هو راس مالكم الفيديوهات. ايوا وفين خالها الشهيد وعمها الشهيد؟ ما ناويش حتى يكون باها الشهيد. سير سير، لا نعرفك راجل، راه عرفتي الشهاده راه شي حاجه، راه كيقلبوا عليها بالدم، وباغيين اي واحد كيتمنى يموت شهيد. عرفتي شنو هي تموت شهيد؟ سير بلادك. ولا بنتي كتجمع فيديوهات وانت كدير نفس ستوريات وفهاد تبوزق علينا والنضيرات وهذا، والمغاربه بوسوني والمغاربه عنقوني. شكون غيبوسك وشكون غيعنقك؟ والله ما يبوسك حد ولا يعنقك حد. لا كانوا شي فئه قليله قليله، راه دائما راه معمر دائره الكرش وكتولد الصباغ والدباغ. عاد حنا كمغاربه ضروري ما كتكون شي ضلعه عوجه وسط منا، ولكن ماشي الاغلبيه، شي حاجه قليله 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 جدا جدا. وانت الاغلبيه ما كيحملوكش وكيعطيوك الراس من ورا ال live ديال بنتك وال live ديالك. من خرجتي كتسب فينا، صافي طاحت لك القيمه، ما بقات عندك قيمه، ما بقات حتى حد باغيك. كرهتينا حتى في فلسطين وفي الفلسطينيين، كرهتينا بعدا في الفلسطينيين، كرهتينا فيهم، صافي خدينا عليهم فكره خايبه. كنا كنسمعوا فلسطيني كنبداو الله اكبر، واخا ما عرفت كيف يكون، غير نسمعوا كلمه فلسطيني هادشي راه شحال هذا. اما دابا ديك الفكره تبدلات. ها انت شوف 13 عام وانت في البلاد، 13 عام كليتي من خيرها ودرتي الفلوس ودرتي الديور ودرتي المشروع، وشوف الاخر باش بادلتينا بنكره الجميل. نطي كتسب الصهاينه وعبيد الصهاينه، يا الصهيوني هو، يا عبيد الصهاينه هو. ومكمله في داك الفيديو اللي كتقول السلام على من اتبع الهدى، التحيه اللي كان كيلقيها الرسول عليه الف صلاه والسلام للغير المسلمين، كان كيقول القريش المهم الغير المسلمين، هي اللي لقيتيها علينا. وعارف الاغلبيه المتتبعين ديالك مغاربه، الاغلبيه مغاربه، ولقيتي ديك التحيه شنو رديتينا حنا؟ كفره بالله. هذيك تحيه تلقيها باش تعرف راه قلبك كحل كحل فاخره. ايوا ولاش غتبقى في بلادنا؟ شكون هاد المدلول اللي غيمشي يبوسك ويعنقك؟ غير بعدا ديك التحيه اللي لقيتي مني تقول السلام على من اتبع الهدى، راه كيف ما قلت لكم ديروها على اليوتيوب وديروا السلام على من اتبع الهدى وغتشوفوا راه السلام اللي كان يلقيه الرسول عليه الصلاة والسلام على غير المسلمين. اما المسلمين راه التحيه والسلام ديالهم هو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وشوف هذا والله الا وجهه صحيح، وجهه كما كنقول لكم الصح من باب الحبس، خارج بكل جرأة. باسوني المغاربة، عنقوني المغاربة، تابوناو عندي المغاربة، دخلوا عندي. ما كيسميش حتى بالمغاربة، ولكن كيمعنينا زعما باغي يبين اللي كيتفرجوا فيه راه ما عنديش مشكل. دابا هو ما راضيش من دوك الفلسطينيين اللي من بلادو اللي تا هما داروا فيه وقالوا ليه ما كانش عليك تقول هكذا. راه ما شحال من قناه ديال الفلسطينيين، هذاك ابن غزه وواحد اخر ما عقلش على سميه القناه ديالهم. دابا ما راضيش قدام بزاف الناس، باغي يبين زعما راه ما عنده مشكل. اللاسي راه حنا كنبقاو نهضروا غنبقاو نبينوا باللي كاين المشكل. راه ملي غيشوفوا القنوات مازال كيهضروا في الموضوع وكيبينوا يعني باقي المشكل، لانك ما اعتذرتيش في الوقت المناسب. الوقت المناسب من وراء ال live ديال بنتك، تما كان خاصك تخرج باعتذار، والاعتذار من شيم الكبار. ولكن انت حجمك صغير وماشي من الكبار في العقل وفي الضمير، ما عندك لا القلب كحل. ومره تخرج باعتذار في الاول في وقته، اما دابا ما باغيين منك حتى حاجه. ها الماء والشطابه من هنا حتى لغزه، سير بحالك الا فك النفس، سير سير لبلادك، سير عند بنتك. صيفطتي البنت عزبه وشديتي الدراري هنا وتبداو تصوروا وتبوزقوا علينا. ها قال لك كتجمع في الفيديوهات، باينه راه بغا يقول لنا باش توريكم التطور وردها. ها شنو باغا تفرجينا التطور؟ شنو شي اغنيه اخرى من غير يا حبيبي يا نور العين، شي سهره في شي قنت اخر؟ اش من تطور باغيين تبينوا؟ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ونزيدكم واحد المساله. ويلي ويلي كنقولوا ليه سير، هذا صافي راه شد فينا شده العمى في الظلمه. هذا راه ما غيطلقش من المغرب، فين غيخلي هذا الخير وهاد البلاد وهذا هو غيمشي؟ شده العمى في الظلمه. شتي العمى مني كيكون في الظلام وكيشد في شي حاجة ما يبغيش يطلق. هادشي اللي غيدير لينا هذا. راه بنتو غترجع، انا راه سمعت بنتو غادا ترجع، بنتو غترجع، يلا غتمشي. راه داكشي اللي كانت كتقول في الاول، هي راه اصلا كانت غادا بلا هاد المشاكل اللي ناضوا، راه كانت غادا لغزه، راه غتمشي وغترجع. فين غتخلي هاد الخير؟ النهار الاول شتوها كي جات محروقة، عاد زيانت في المغرب وعاد تقادت وعاد لبست، فين غتخلي هاد الخير؟ هي وغترجع. وانت فين اللي كنتي كتقول لينا راه غنجمعوا شطايطنا وغندي ولادي وهذا ومسالة وقت وهذا، ما كاين والو. كايبان لينا هذا لصق فينا، هذا وحل فينا. ويلي وحدي ويلي وحدي ويلي وحدي على المدلول، المدلول اللي وجهه صحيح صح من باب الحبس. او قال لك المغاربة باسوني وعنقوني. واش غنقول لك؟ نوض تشلل، نوض نوض تشلل. وانا خوتي المغاربة خليت لكم العز والسلامة والراحة والهنا وراحة البال، وبسلام عليكم. الفيديو اخر ان شاء الله.